واش اخوان، راكم فيديو جديد، نكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نبداو الفيديو بلا مونتاج، والسموحات على بلا مونتاج حيت كاينين شي لقطات خاصهم يدوزو direct live. اليوم غنديرو بحال live وصافي. غنهضروا على الموضوع اللي صراحة ملموس، في شوية ديال شي حاجة حرشه حرشه ولا حامضه ولا شي حاجة بحال هكا، اللي déjà كنبغي نهضر فيه، ولكن ما كنلقاش الصراحة الوقت. وهاد الايام الصراحة مزير شوية في الخدمة وكذا، ما كنلقاش كيفاش نحط فيديو كل يومين 3 ايام اللي كنت ديك الساعات وغنبقى فيها. واخا نبدا نحط لكم غير فيديو فيه قصير وباش واستفاده، ماشي المهم داكشي خاصو يتحط ويكون فيه استفاده باش الناس حتى هما يعرفوا شنو كاين. نهضروا على واحد ال page، ماشي page هاك ديال les pages في الانستغرام، دابا ولاو كيديروا موضة في الانستغرام، فيسبوك، اي حاجة لقيتوها بحال هكا. تنقول لكم هو ما فيش شي حاجة ديال النصب، انا ما كنظن انا ما فيش شي حاجة ديال النصب وكذا. يقدر يكون فيه شي حاجه، ما فراسيش، ولكن فيه شي حاجة ديال كيطمعوا بنادم، وفيه شوية ديال شي حاجة اللي تافهة وكيطلعوا بها les comptes، وانتم كتيقوا كتبداو تخسروا وقتكم و l'appel وكذا. هو كيبيعوا، هما كيوهموا راسهم انهم كيبيعوا النقود القديمة كما كيقولوا، فلوس القديمة بواحد الثمن خيالي. 4 ريال دايرة 7000 درهم، اويلي على 2 الريال دايرة مليون الريال، شحال غادي تكون تساوي؟ مليار. درهم القديمة فيها شي تخربيقه. المهم انا نشوف دابا ال page ديالهم قدامي هنا، ما بغيتش بلا ما ندير لهم التشهير الاخوان، باش واخا الفيديو ما غيشوفوا الا 200 بلا حتى شي like، ما عرفتش علاش كديروا هاد البلانات. ما عليناش، حنا غادي نديرو داكشي اللي علينا وصافي. شحال دابا هادي؟ 2 الريال كنشريهم ب 7000 درهم. تخيلوا، شوفوا معايا مزيان، هانتوما 2 الريال. هو راه ما بينش ال compte ديالو، واخا باينة شويه، ما عليناش. 2 الريال دايرة 7000 درهم، OK. واحد التسبيح ولا ما عطاش هادشي دايرة 24 مليون، ما عطاش فيها كاع السلامه. الكاس ديال ما عرفتش كيفاش داير ال plan ديالو، 7000 درهم بحال هكا، بحال بهاد. الصراحة ما بغيتش نبين، المهم ما بغيتش نبين ال compte ديالو. بهاد الكاس هذا، شوف هاد الكاس هذا كيدير 7000 درهم. البراد 3500 درهم، 70000 ريال. المهم شي حاجة بحال هكا، شي حماقت هنايا. واحد الطبلة دايرة 70000 ريال. الباكيه ديال اللقيط دايرة 50 درهم الباكيه. شي يا صاحبي ومشكل. اجيو نقراو التعاليق. المهم غنبداو باش ما نصحبش لكم انا مشيت لشي فيديو ولا شي حاجه. ها انتم، المهم نبقاو في هذا ديال الكاس ديال كوكاكولا داير 1500 درهم. ندخلوا لهاد الكومونتيرات ديال هاد الكاس هذا. OK، ها الكومونتيرات ديال الكاس. اول commentaire، يلاه نحيدو abonné مجموعين. خوتي ديروا signal هاد ال page. اسير اش عندك ما تشري، كتضحك على الناس باش تطلع ال page ديالك. like like like، هادو فاهمين القصه. OK. وانا تنشريهم، واحد السيدة اخرى قالت لهم وانا تنشريهم ب 150 150 مليون درهم. OK، ما فهمنا والو معكم، كتقولوا لينا كنشريو من كنصيفطوا في جيميل. OK، في الانستغرام هاد النقطة اللي غير نهضر عليها دابا، هما كيقول لك صيفطوا لنا في الايميل راه غنجاوبوكم، وهما ما كيجاوبوش. هذا هو الاشكال. دابا خاصني نشوف الكاميرا كما وقع في شي حاجه. OK، ال charge الصراحة بغا يسالي ال charge، الا طفات مشكله، الا طفات. المهم نتوما راه ما فاهمين الموضوع، ما بغيتش نكثر بزاف في الفيديو. OK، كتصيفط في الايميل ما كيجاوبوش، تصوني اصلا ما حطيتش النمرة ديالهم. الايميل الاخوان، علاش دايرين هذا ال plan؟ الايميل كيطلعوا ال page. ها واحد الايجابيات عندهم، كيطلعوا la page، يقدر يبدل لي السميه، يقدر يمحي ال contenu، يقدر يجيك واحد ال contenu اخر وانت تشوف ال page طالعه منين جات واش الله اعلم، كما كيديروا كاع الناس دابا. يقدر دوك les emails اللي كتشوفوا نتوما كيصيفطوا فيه الناس بزاف، تخيل 3000 واحد كتصيفط في نهار واحد، 4000، 5000 واحد. هذاك الايميل كيكون كيسخنوه، ما عرفت كيفاش غادي نشرح لكم، كيسخنوه باش يولي الا صيفط شي شركة مثلا برا ولا صيفط شي واحد ولا شي حاجة كيبان كي عرفت كيفاش. المهم الناس اللي غيفهموا في اللي كيسي، المهم فهادشي ديال الخدمات في شركة برا غيفهموها. يعني ملي كتصيفط لشي شركة برا الايميل ديالهم، الايميل ديالك كيجاوبوا فيه دغيا. علاش؟ كيفاش غنشرح؟ يعني المهم الايميل تقدر تشري حتى ل 2000 درهم، 2500 درهم. المهم غتقلبوا على هذا ال plan ديال الايميل. كيفاش كيسخنوا. المهم بحال هكا تيصيفطوا ليه بزاف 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 الناس، واللي كيولي بحال قلتي بحال كيصدر واحد النقطة ماشي. المهم بحال هكا حتى كيديروا حتى هذا ال plan هذا وكيطلعوا les pages على ظهر الناس. OK، المهم الاخوان، attention هذا ال plan. الناس اللي كيبداو يخبيو في الفلوس وكيتسناو بحال هاد les pages تضحك عليهم ولا شي حاجه، attention، ما تيقوا في حتى شي واحد. راه ما كاينش شي جوج ريال كتباع ب 7000 درهم، ولا شي 4 ريال كتباع بمليون، او لا شي براد كيتباع ب 24 مليون. راه شوف، هادشي غير كذوب باش نكونوا واضحين. ما تثقوش بحال هاد les pages. المهم ال page نقول لكم شحال فيه باش المهم الا كانت طلعت عندكم ولا شي واحد كيعرفها ولا شي حاجه، حطها عندي في commentaire نشوف واش كلشي ولا غير انا اللي كنلاحظ هادشي. فيها 78 حتى 80 K، بحال غتلقى 78 K وشي حاجه. فيها شي دريهم كوكا كولا، الدراهم، 4 ريالات. المهم بحال هكا التخربيق. OK اخوان، ما تثقوش في التخربيق، ما تثقوش في التخربيق، ما تثقوش في التخربيق. المهم هذا هو، هذه النصيحة ديالي لك. ولا استفدتي من هذا الفيديو هذا، واخا صغير وقصير وكذا، ما تنساش دير واحد like، commentaire الى عجبك الفيديو. وديما كنقول لكم welcome to الانتقادات ديالكم، مرحبا بكم. ندوزو ان شاء الله في الموضوع الاخر اللي بقيتي تسنى ان شاء الله في الفيديو الجاي. وتهلاو في راسكم، ما تنساوش ديروا واحد ال like. المونتاج، شوف، بلا مونتاج بلا والو، ما ديوش عليا. راه ملي كندير الفيديو بلا مونتاج كنكون شوية هبيل. تشاو تشاو.